السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى كاملين تكونوا مزيانين، كلشي هو هذاك. رجعت لكم فيديو جديد، ولكن عتبان لكم على وجهي بانني فرحان بزاف بزاف بزاف. اخيرا ما عرفتش حتى كيفاش غنقولها، اخيرا غنرجع للمغرب. اخيرا عرفتي واحد الوصف ما نقدرش نشرحو. متحمس بزاف، متوتر بزاف، حيت خصني بزاف ديال الحاجات نعملهم وغنشرحهم لكم دابا. انا دابا في المحطة الرئيسية ديال ميونخ، وخصني دابا نمشي لمدينة اخرى باش نشبر الطيارة. عندي الطيارة من دوزيلدورف لطنجه نيشان، يعني من دوزيلدورف للمغرب لطنجه بالضبط، يعني المدينة ديالي. فرحان بزاف، في نفس الوقت متوتر بزاف حتى المهم هاد الايامات ما صورت لكمش، حتى في الانستغرام ما صورت والو، واخا كنت كنجمع ال bagage وكذا، ما وريتكمش شنو ديت، ما وريتكمش بزاف ديال الحاجات. ف نتلاقاو دابا شوية. المهم دابا كنطلع الصباح، كنت ان شاء الله وصلت لدوزيلدورف، كنوريكم هنايا ال bagage وكذا. كنت مسخسخ ديال بصح وكنت صايم، كنت كليت غير شي حاجة ملي كنت في ال train. هنايا كنوريكم الترونه من داخل. هنايا كنت وصلت للمدينة ديال دوزيلدورف، وكنت كنشبر من مدينة ديال دوزيلدورف، يعني من المحطة للمطار. انا دابا وصلت للمطار، المطار ديال دوزيلدورف. غنطير من هنايا ان شاء الله. باقي متوتر، باقي كنتمنى كلشي يدوز بخير وصافي. المهم انا غنوريكم الاجواء هنايا. المهم الصوت الطيارة هنايا بزاف. انا باقي للوقت اللي نعس فيه، ماشي غير اللي ندوز فيه الطيارة، حتى الطيارة عندي حتى الواحدة، ودابا شي 7:30 ولا شي حاجة. اخر حاجة كنت كنتوقعها هي انني نمشي للمطار الغلط، يعني ما عرفتش شنو كان وقع لي ومشيت للمطار الغلط. هو ان مدينة دوزيلدورف فيها جوج ديال المطارات وانا مشيت لواحد اخر. عرفتي كنت stressé وما قدرت نصور لكم والو، كنت مخلوع بزاف. هنايا مشيت للمحطه الرئيسية، واللي كانت خدامه تما هي اللي عطاتني كيفاش نمشي للمطار اخر. ما قدرتش نصور لكم بزاف الحق. الحمد لله وصلت على مطيرف. هنا كنت كنوريكم الطيارة، وهنا كنت كنوريكم كيفاش طيرنا. يعني ملي طيرنا كانت واحد stress تاز عليا، يعني ما عمري كنتفكر اني تستريسيت فحال هيداك، والحمد لله. ولكن وصلت في الوقت، جبرت واحد المغربي حتى هو كيتسنى الطيارة، وكان حتى هو كان وقع له مشكل في ال train، ما كانش جا بكري، ولكن الحمد لله وصلنا قبل ربع ساعة. وبما ان الطيارة حتى هي عملت ال retard، حتى هي ما طارتش في الوقت ديالها، قدرنا اننا نلحقو. دفعت ال bagage ديالي، كنت متوتر ديال بصح. المهم هنايا كنوريكم عاود الطيارة ملي طرنا. صراحة كانت تجربه يعني ديال الخوف، ولكن من هاد التجارب تقدر تتعلم بزاف ديال الحاجات. يعني دائما ترد بالك شنو اسم ديال المطار وماشي شنو اسم المدينة اللي انت ماشي ليها، حيت كاينه بعض المطارات فيهم جوج مطار، فحال فيهم جوج ديال المطارات، فحال مطار دوزيلدورف مثلا اللي فيه جوج. المهم هنايا طيرنا، هنايا كنت بديت كنرجع الانفاس ديالي شي حاجة، وما بقى لنا والو نوصلو. هنايا واخيرا وصلت لطنجه. كانت واحد الفرحة كبيرة بزاف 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 واللي كنتمناها لاي واحد الصراحة. هنايا وصلت لطنجه. المهم ما بينت لكمش ملي تلاقيت العائلة ديالي، يعني هما ما كيبانوش في يوتيوب، حتى انا ما غنبين والو، يعني ديك الشيء صافي كاز. لقيت العائلة ديالي وكنت فرحان بزاف بزاف. هنايا كنوريكم طنجه والجمال ديالها بالجو ديالها. هنايا كانت الصراحة الحرارة بزاف، مع انا ما متسناش انها تكون الحرارة، ولكن كنت فرحان الصراحة بزاف. هنايا كنشوف ان طنجه زادت زيانات وبقى عامرة كما كانت، بزاف ديال الطوموبيلات، بزاف ديال الاكتضاد. المهم طنجه بقات هي طنجه. كان باقي شوية العيد، يعني كانت باقية 3 ايام يا يومين، كانت 3 ايام واقينا اللي صمنا هذا ويومين اخرى جا العيد. المهم ديك الساعة كنت كنتلاقى العائلة، وكان جالس كيطير حتى جا العيد. في الصلاة ديال العيد كما كتعرفوا هذا المكان جد جد مشهور، هو ديال جامع السوريين، كيعملوا واحد المصلى كبير. كانت الاجواء رائعة جدا. في العشية ديال العيد مشينا هنايا نصور المعكازين، هادو كيعرفوا جميع طنجه اللي هنايا. استمتعت بالمناظر الجميلة، زعما ما نقول لكمش كيف الجمال ديال طنجه، خصوصا في النهار ديال العيد. كنا كنتمشاو وكانت الاجواء جد جد جميلة. هنا غنخليكم مع المناظر. كتشوفوني في طنجه. دازت واقيلا شي 4 ايام ولا 5 ايام من النهار اللي جيت، جوزنا العيد، جوزنا كل شيء، و الصراحة مستمتع بزاف. تلاقيت العائلة ديالي وفرحان بزاف. شكرا بزاف للمساجات ديالكم اللي صردتوا لي. وصافي دابا انا في طنجه، باقي لي شوية، ما باقي لي شي بزاف باش نرجع لالمانيا. متحمس بزاف الفيديوهات اللي ما جاو، كنتمنى تقبلوا على هذا ال vlog حيت جوزوا لي بزاف بزاف ديال المشاكل. هادشي باقي ما عاودتلكمش كلشي. كما كتعرفوني اليوم بغيت نجيب البكالوريا ديالي حيت كانت بقات لي في اوكرانيا، ودابا خصني نعمل لها واحد بحال واحد ال copie ونجيبها من واحد الجهة اخرى عليها. تشوفوا هنا التاكسيات صفر، يعني مشيت لمدينة اخرى، ما بقيتش في طنجه، ومشيت لتطوان وصافي. مشينا للاكاديمي وعملنا ديك الشيء، ودابا ماشيين نعملوا واحد القهوة حتى توجد الورقة. Hier alle Häuser sind weiß. Schau mal, diese ist Tetuan. Ist eine Stadt in der Nähe von Tanger.